اليوم معنا واحد الحالة اللي لا حول ولا قوة الا بالله، وهادشي اللي كنقولوها علاش المدونة باش ما يضيعوش الزوجات او حتى الازواج في الحقوق ديالهم. هاد السيدة اللي امامكم دوزات 43 عام مع الزوج ديالها، كان مزوج، توفات ليه المراة، ولد معاها وليدات، الله يرحمها ماتت. قلب بهذا المفهوم على شي امراة انها باش تربي ليه الوليدات، لان الحالة اللي وصلت لها دابا هاد السيدة في هاد العمر وخرجها للزنقه شي يومين وهي بيتها في الزنقة، هادشي دليل على ان هاد الشخص استغلها واستغل يعني الشباب ديالها باش تربي ليه الوليدات وتكبرهم، في الاخر لاحها للزنقه. هادشي عيب وعار اننا يعني يكون عندنا هادشي في المجتمع ديالنا، اللي مجتمع فيه الخير فيه التضامن. كتلقى انسان عارف في الزنقة كتضامن معاه، فما بالك ان واحد الزوجة اللي كتكون هي بحال الام ديال الابناء ديالك اللي ولدتيهم من الصلب ديالهم وكديرهم بحال وليداتها، وكما كتقول ان ولادو كلهم يعني عزيزه عليهم، غير الظروف كل واحد فين لاحتو. متابعينا الكرام، اذا نخليكم مع السيدة اللي غادي تعاود لنا تفاصيل ديال القصة ديالها كيفاش وقع لها مع الزوج ديالها اللي دوز معها 43 عام وفي الاخر لاحها للزنقه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولدي جوز مليكة، احكي لنا كيفاش وقع لك مع هذا الراجل من الاول حتى لدابا. واش نقول لك ولدي، هاد السيد كنا عايشين بخير الحمد لله والشكر لله، ودوزت معاه ايام والتماره وما نقولش لك، ولكن كبرت الوليدات، كبرت كلشي على وجه الله، خرجوا مزيانين، خرجوا قارين، خرجوا كل اي واحد مشى لبلاصتو. ولكن ملي لحقت دابا انا ساليت، مرضت العينين، دات ليا الراجل تبدل، خلاني هكاك، ما كيدوي معايا، ما كيعطيني وقت، ما كيهضر معايا، ما كيدير شي حاجة، مشى كرا ليا. تخاصمنا، وقع مشكل بيني وبينه، مشيت غضب، تعاود عيطت على الناس، جاو الناس وقفوا معايا، ما نقولش لك ما خليت حتى شي حاجة وصافي. ودابا شوية لاحني بمرة. شحال ديال الوقت دوزتي؟ ها؟ شحال ديال الوقت دوزتي معاه؟ 43 سنة، هذه 43 سنة غير بوحدها، وما خليتش شي لاخر اللي دوزت تماره وداكشي، وبقيت اش غندير؟ بقيت عايشه. نصحاب انا غادي يبقى الراجل واخا تناقشنا ولا شي حاجة غادي نبقاو بعضياتنا، ساعة شوية سد عليا وزاد بحال ما كيعرفنيش، كيجي كياكل يشرب، بقى شي حاجة هي ديك ما لقاش كيزيد، ما عقلتش عليا. واش كان شي مشكل بيناتكم؟ ما عندنا حتى مشكل. شنو الاسباب اللي خلاتو يدير هادشي؟ الاسباب اللي خلاتو يدير هادشي هو انايا، هو الراجل كيخرج برا، كيمشي برا، ما كيبركش في الدار بزاف، هذا هو المشكل عندي معاه. ملي كيجي وكيبرك ديك يومين 3 ايام عاد يجي، كنوض ناقش معاه، كيقول لك علاش تهضري، ما خصكيش تهضري. خدام ولا؟ لا كيخرج. باقي صغير هو ولا كبير في العمر؟ لا دابا كبير، هذيك الساعة كان باقي شوية، اما دابا كبير ماشي باقي صغير. صافي اش غندير معاه؟ ديما تناقشت، عييت، بركت، صبرت على دوك الولاد داكشي شوية، صافي الراجل تغير مرة واحدة، قال لي ما عندي ما ندير بك، قلت له راه عييت والدراري وتماره وانا مريضه وهادي هادي، قال لي لا ما عجبك حال الباب، ما عنده ما يدير بك الوقت فاش كان صافي، يا ما عجبك الحال مرحبا، ما عجبكش الحال نقول لك هذا. كيف تزوجتي فيه؟ شحال كان بعمرك؟ تقريبا غتكون في عمري ديك الساعة شي نقول لك 24 عام 26 عام. قبلتي عليه واخا بولاد؟ لا ديك الساعة باقي الله صغيورين. لا ولكن ولاد ثلاثة صبر، ولكن صبرت معاه، اش غدير؟ قبلته وصبرت. وكان فيه هو هادشي ولا؟ لا ما كانش فيه، من قبل ما يكبر شوية عاد بدا فيه داكشي. صافي بقينا حياة خايبة، ما نقول لك اولدي ما فيه ما عمل بها الا الله، وصبرت داكشي كله على دوك الولاد وعلى الدار وعلى بنادم يضيع حياته ويمشي يخرج، بركتي تعيتي تقاديتي اي حاجة لقيتو والو. ولكن ضحيتي معاه وصبرتي عليه، صبرتي على ولاداتو كلشي وجمعتو هو براسو، جمعت ليه اي حاجة بغاها كاينه، ولكن في الاخر قلت لي انا عطيني غير بغاتي كاع ما بغيتيش. يلا معايا لدار القاضي طلقني والله يعاوني. قال لك بغيت تطلقي سيري طلقي راسك. وبقيتي اللي خرجتي للزنقه، واش خرجك هو ولا خرجتي راسك، ولا جيتي لقيتي الباب مبدل ولا قفل مبدل ولا شنو؟ راه حيد، ماشي عاد بدل القفل، راه حيد حتى السوارت. واش خرجك هو؟ ايه كيخرجني، كيخرجني. قال لي ما عندي ما ندير بك. قلت لي دابا صافي. قال لي الله يعاونك. هو فين كتباتي دابا؟ عجبك تبركي مرحبا، ما عجبكش تبركي راه الباب. فين كتباتي دابا انت؟ وكاين الجيران نخلف عليهم، ما نقولش لك، هما اللي واقفين معايا في اي حاجة. النهار الاول فاش خرجتي للزنقه، واش خرجتي للزنقه direct ولا كرالك ولا؟ لا ما خرجتش للزنقه، كان في الاول ملي تناقشنا وداك الشيء وقع مشاكل بزاف، دواو مع الجيران، دواو مع الضياف هذوك الرجالة ديالهم، هضروا معاه قالوا لي خصك حشومه هادشي اللي كدير مع السيدة وداك الشيء. قال لهم انا غنكري ليها، مشى كرا ليا بيت، حنا هما كرا ليا بيت. اش غنقول لك، ما في ما يتشاف. دخلني له داك الشيء، داك البيت بحال عير داروا لي سكوت باش انايا نبرك، تيجري عليا. انا بركت صافي، نصحاب راسي انا بركة في الدار، كنتسنى الراجل يجي اليوم يجي غدا ما يجي، حتى ما تلاش يجي. انت اللي كنتي ساكنة معاه قبل ما يكريك؟ ها؟ كنتي ساكنة معاه؟ كانت عندنا الدار.